السلام عليكم. نقدم لكم اليوم الكبسه بالدجاج البلدي. اذا عندي هنا دجاجه، عندي هنا جوج حبات ديال المطيشه مطحونين، عندي هنا التوابل، التحميره، البزار. التحميره درت غير شوية ديال البزار البيض والكحل، الخرقوم، شوية ديال الصفاره، شوية ديال التوابل ديال الدجاج، سكينجبير. غندير الدجاج هنا، وعندي هنا بصله مقطعه. هنا الدجاج، بسم الله. ولفت نقدمها لكم باللحم. اليوم بغيت نقدمها لكم بالدجاج باش كاع الناس ماشي اللي ماشي في استطاعتهم يشريو اللحم، يعني كلشي يصايبها. كنضيف التوابل ديالتي بحال هكا. بعد غنزيد عليها معلقه ديال الثومه، ثلاثة ورقات ديال ورق سيدنا موسى، العويدات ديال القرفه. هنا غنضيف الزيت، الزيت مخلطه بلديه وروميه. حتى مزيان، وغنضيف عليها مطيشه ومعلقة ديال الزبدة، واحد 3 ديال حبيبات ديال الهيل، وثلاثة ديال القرنفل. صافي. ومن بعد من يطيب الدجاج غادي ندير في هذيك la sauce. من نحيد الدجاج، هذيك la sauce اللي نحيد منها الدجاج غندير فيها الرز بسمتي، ونوريكم التقديم ان شاء الله. بالصحة والراحة، نتمنى تجربوها. بصحتكم. هو الملحة، يمشيو تقولوا لي ما درتش ملحة، راني نسيت ما دوزتهاش. ها هي الكبسه ديالتي من بعد ما ساليتها، كتجي زوينة بزاف، جربوها وسهلة.